السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع الموالع داخل الوطن وخارج الوطن. توليعة خفيفة خوتي في هذا الصباح، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. عندنا خوتي واحد 4 ديال الكوبلات إن شاء الله عز وجل، غنولعكم فيها إن شاء الله بحول الله. اللهم بارك وزد في ذلك. هذه الكوبلة الأولى خوتي، شي حاجة في المستوى خوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. ذكر ياسمينو ولا انت بلانكا، اللهم بارك وزد في ذلك. تحية لجميع الموالع وتحية للناس اللي كيعاونونا بال partage، الله يجازيهم بخير وكيتابوناو عندنا. شكرا لكم، بارك الله فيكم والله يجازيكم بالخير ان شاء الله. توليعة خفيفة خوتي في هاد الصباح ان شاء الله عز وجل، نولعكم في هاد اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك اخوتي. شي حاجة في المستوى اخوتي، والله يسخر الجميع. تحية لجميع الموالع اخوتي، تحية لجميع الموالع. لا انت غربية اخوتي، شي حاجة في المستوى، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. سمحوا لينا كاين شوية ديال dérangement ديال الدراري ولادي لداخل كيغوتوا، ولكن ما كاين صراحة ما كندير لا مونتاج لا والو. الفيديو باش جاي باش داير فيديو، ما كندير لا مونتاج لا والو. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. الجويجه في المستوى اخوتي، نولعكم فيها الحمد لله والشكر لله. شي حاجة في المستوى اخوتي، اللهم بارك. لا انت موجودة تبارك الله. مانويل والسلفادور اخوتي هي اللي عندي في السجنه ديالي، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا واياكم من المهالك. انا اخوتي الحميمة ديال السجنه، الحميمة ديال الدار، مباقيين في الدار الحمد لله والشكر لله، مطريطين شاربين الفيتامين، المسائل ديالهم كلشي ناضي الحمد لله. غير شد الحميمة هي والذكر ديالها وخدم الله يسخر. شي حاجة في المستوى اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. هانا اخوتي ذكر طوبي، اللهم بارك وزد في ذلك. شي حاجة في المستوى اخوتي، التخنفيره، الجمال، الجمالية، اللوز، الكركاع، كلشي كاين اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. شي حاجة اخوتي في المستوى، الولاعه في المستوى، كلشي الحمام صحة جيدة الحمد لله والشكر لله. والحمد لله الناس كيتقضاو من عندنا، راهم ما يقولوا واش كاين، حتى هما راه في الاستماع، حتى هما كيطلعوا لهم الفيديوهات ديالي، حتى هما ابونين معايا، يعني الحمد لله والشكر لله. ما كنتمنوا منهم غير الخير هما كذلك. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. شي حاجة في المستوى اخوتي. انا اخوتي ذكرت تبارك الله التخنفيره ديالو كي دايرة، اللهم بارك. ذكرت التخنفيره ديالو في المستوى اخوتي، جمالك يا جمالك. شي حاجة في المستوى اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. جويجه اخرى اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. لن تروا صادوا في المستوى اخوتي، اللهم بارك. شي حاجة في المستوى، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. تولع اخويا المولع. شي حاجة في المستوى اخوتي. يعني كلشي موجود الحمد لله، الذكر موجود، الانثى موجودة، كلشي موجود. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. شي حاجة في المستوى اخوتي. اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. ذكر ممتاز اخوتي، لانت كذلك، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. تولى اخويا المولى. انت اخوتي كلشي موجود الحمد لله والشكر لله. الحميمات اللي كنحطوهم في القناة تبارك الله كيطيروا، الحميمات اللي كنحطوهم في القناة تبارك الله ما كيتعطلوش. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. كوبلا خويتي ذكر غافينو، ذكر غافينو اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. شي حاجة هادو مجوجين داكشي علاش ما هايجينش، هادو ملقيهم اللهم بارك، هادو ملقيين اللهم بارك وزد في ذلك. الجويجه ديال غافينو خينيسي غافينو، اللهم بارك وزدنا في ذلك. كيبان لك الحمام غليظ ولكن خفيف تبارك الله بحال الريشة، الحمام خفيف تبارك الله، تمسو في يدك ما وازن والو، الحمام ديال الطيران اللهم بارك وزد في ذلك. ذكر ممتاز اخوتي، ولا انت هي ممتازة اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك اخوتي. ولا اخويا المولوع شي حاجة في المستوى اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك اخوتي. السلالة اخوتي ما نذكروش عليها، مانويل السلفادور، السلالة بدون مناقشة هي اللي عندي في السجنه ديالي، ما كندخل عليها ما كنقص عليها صافي. مانويل السلفادور بها باش واعدت راسي باش غنخدم، يعني نتخص في راسه وحده، ما كنخلطش الحمام. انا كنهضر على راسي، الحمام ما كنخلطوش، كنخدم بالخينيسي والفرامليه ال vrai. هادشي باش كنخدم اخوتي، ما كنخدمش اخوتي بالخينيسي. انا الخينيسي الا خدمتي به الجمالية ديالو كنمشي، انا كنفرق اخوتي. اللهم بارك. هذا واحد الكيار باقي عشنيبر، يلا ولا كيدير بداله ديال 3 شهور، ولكن الدم سخون اخوتي، الدم حار، الدم سخون، اللهم بارك وزد في ذلك، الدم سخون اخوتي. هادو يلا صيفط واحد خوه الاكادير، اخ الخليل خوه، ولكن عمو باه، ماشي طاجين واحد، هذا صغر من هذاك اللي صيفط. شي حاجة في المستوى اخوتي، اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك اخوتي. انا خوتي الفيديوهات ديالي ما فيهم لا مونتاج لا والو، كيفاش كنصور كيفاش كنخليهم، باش جاية باش دايرة، ما كاينش غرام ديال المشكل. شي حاجة في المستوى خوتي. هذا يلاه عنده 3 شهور كيدير بداله ديال 3 شهور، وها هو شوفوا تبارك الله كيدير العنق ديالو عريان، ولكن السخونيه سخونيه، الحمام سخونيه تبارك الله. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. جويجه ديال blanco اخوتي، جويجه ديال blanco على البيض. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. شي حاجة في المستوى اخوتي. حتى هذه البيع اللي بغاها مرحبا، شي واحد اللي يستاهلها، شي حاجة في المستوى اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك. تولى اخويا المولع. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. جويجه على البيض اخوتي، اللي بغاها شي واحد مرحبا. هذه البيع حتى هي. ها البيض اللي حط لها دابا راه غير خاوي كنرتاح عليه، اما البيض ديالها راه حيدتو ليها. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا وإياكم من المهالك. الجويجه الثانية اخوتي، اللهم بارك. شي اخوان لصقوني على الذكر هذا وانا خدام به. اللهم بارك وزد في ذلك. ذكر ممتاز اخوتي، وديما كنخدم روصادو اخوتي، لا انت ديما روصادو. شي حاجة في المستوى اخوتي. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من المهالك. شي حاجة في المستوى. ولا اخويا المولع. اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا واياكم من المهالك. شي حاجة في المستوى اخوتي. هنا ان شاء الله ختام الفيديو الى الاربعاء ان شاء الله المقبلة، الا بقينا في الحياة ان شاء الله عز وجل. خوتي ديروا دعمونا وال partage وال abonner ووركوا على الجرس باش يبقى ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله بحول الله. ومرة اخرى شكرا لك الناس اللي كي بارطاجيو لينا الفيديوهات ديالنا. وهذه غير الولاعه اخوتي، ما كاين غرام ديال المشكل. الانسان طلع ليه الفيديو يبارطاجي، ما كاين غرام ديال المشكل، يبارطاجي ما غادي يخسر والو، ما فيها والو. غيدير صبعو على ال partage ولا abonner، غيدير abonner وما كاين حتى اشكال. حنا كنتولعوا بيناتنا واللي حشمنا. وشكرا لكم مرة اخرى وبارك الله فيكم، وتحية لكم خاصة. شكرا لكم اخوتي، بارك الله فيكم. الا الاربعاء المقبلة ان شاء الله الا بقينا في الحياة.